اسكتي بقى شويه. ماما انا هتواصل مثلا مع اصحابي، انت موافقه؟ اقول الله اكبر. الله اكبر. انت موافقه؟ طب انا رايحه اخد فلوس من بكره، انت موافقه؟ اقول الله اكبر. الله اكبر. خد يا بنت، خد يا بنت مساء. بقول لك ايه دلوقتي الضيوف بره، وانا دلوقتي ما عنديش حاجه اقدمها لهم. بص بقى هتروح تجيب حاجه ساعه عشان بقى دلوقتي ايه ما عنديش حاجه اقدمها لهم، فانجز يلا. يلا طب وانا اعمل ايه دلوقتي؟ انا مالي. دلوقتي تجيب حاجه ساعه، بس اهم حاجه وانت داخل بالحاجه ما حدش يشوفك بيها، ماشي؟ بقى تدخلها بقى من المنور، من المطبخ، من ورا، من البلكونه، تشالب ماليش دعوه، المهم ما حدش يشوفك بيها. لا والله، ده انا اعملها ازاي دي؟ دعوه بقى، ماشي؟ ما حدش يشوفك بيها. ليه بقى؟ ليه ما حدش يشوفك؟ اسمع مني بقى، علشان بقى ما حدش يفتكر اللي احنا كان عندنا ايه اللي نازلين دلوقتي نجيب بقى حاجه ساقعه، لا يفتكروا اللي احنا كان عندنا دلوقتي حاجه ساقعه اصلا من بدري عشان نقدمها لهم، ماشي؟ فانت ما حدش بقى، المهم حاجه ما حدش يشوفك بيها. ايوه حبيبتي جايه. السلام عليكم يا جماعه. انا قلت لكم بص 24 ساعه قاعد مع تحت مع اصحابه. ما يخش يا حبايبي، خش على المطبخ يا حبايبي، خش. يا ماما طب سيكو في الثلاجه، ها؟ على جوه على جوه. ايه يا حبيبتي؟ ميه ازازه ميه معاك، يلا ميه، هات ميه. بعد كل ده عاوزين ميه كمان؟ ده قعدت تشرب الظهر كمان. الساعة دي وكمان عاوزين ميه. هو مفيش حد في البيت دوت غير اللي بيزعلي؟ طب مش نازل؟ لا والله. طيب ماشي، عشان بعد كده تحترم نفسك بقى. ما جاتش فيا. والله انت محتاج الفردات التانية. على فكرة ما وجعتنيش. لا والله، انت انا محتاجه ايه انا؟